السلام عليكم، كي لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين لاباس بخير وعلى خير يا ربي. غبرت عليكم بزاف بزاف، عارفه راسي غبرت غير مع الوقت ومع الظروف ومع راكم عارفين الحماله والثقل. الحمد لله على كل حال، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا نتوما بخير وعلى خير يا ربي. المهم تنقول زعما راني باقا ما تقلش ما تقلش بزاف، تنوجد. ايوا كما كتشوفوا كنساعدني مازال الكروسه تاع بنتي، يعني كنت شريتها على حساب الولاد والبنات، غادي نوض نجبدها ونغسلها اللي تصبن ولا تغسل، حقاش كانت ملي كنت في الدار القديمة كنت حاطه غير في الكراج، ومني رحلت طلعناها للطيط. المهم مغبره شوية وما سخاش بزاف. المهم راني كنت بديت فيها، حيدت منها بحال هاد الكونه، حيدت ليها الفراش ديالها، فكيتها من الجناب، فكيتها غير واحد التويشيه اللي لاصقه لي من تحت لهم باش تحيد بحال الكتانه. قلت صافي خليها تنصبنها فوقها ونخرج هذيك الساعة شوية تسطر برا من الماء وندخلها للدار تنشف. ما كنشعل في الدار الستوفه تاع العود حقاش كاينه البرودة، اما برا ما تنشف حتى شي حاجة، كاينه البرودة. وهنا خرجت السطيله، درت فيه شوية الشفالط وشوية الجافيل وحكيتها مزيان وخليتهم يتسطروا النهار كامل حتى العشية. شعلت الستوفه في الدار، على دخلتهم حطيتهم حداها صافي، كلشي نشف مزيان، كلشي هو هذاك. عاد طلعتهم للبيت، اصلا ما كنعس فيش، ما بقاش نقدر نطلع ونهبط، نطلع ونهبط في الصباح وفي العشية. كنت نطلع غير في العشية ملي كنبغي نعس، وكنهبط في الصباح ما كنبقاش نطلع. دابا ما بقيتش كنطلع، وليت كنعس لتحت، مبقاش كنقدر على الدروج، الدروج عندي واحد شي عالي. وهنايا جيت بنركبهم خاصها ما بقيتش عاقلة مزيان، هادي هنا هادي لا هادي هنا. المهم بقيت كنحاول معاها وكندار معاها حتى ركبتها كاملة. وهنايا كملت الكونه، المهم ركبتها كاملة، جات هي هذيك. خاصني ليها غير ازار، المهم باقي ما خديتش ليها ازار ديالها باش نركبوا ليها ان شاء الله. وصافي ساليت مع الكونه. وهنا هذا الكرسي تاع الطوموبيل، يعني كنت المهم هاد اللعيبة هادي كتحط في الطوموبيل، ما كتبقاش تحيد هاد الكحله نهائيا، يعني كنلصقها بالصمته كتبقى ديما لاصقه. والكرسي كنحيدو وقت بغيت وكنحطو وقت بغيت، يعني ساهل. هي صعيبة الحاجة غير في الاولى ملي كتكون ما يعني ما عارفاهاش اول مرة. انا اول مرة ما بنتي وعلى عصب، وكنت نوحل ونقنجر في الصمته، وهذه الموت تاع العصب. mais ملي كتعلمي الحاجة كتعود تجيك ساهله دغيا، كتحيديها، يعني التحتاني كيبقى لاصق في الطوموبيل بالصمته. وهاد الكرسي يعني كتحطيه كتجري عليه الصمته من اللور اصافي كتلصقيه ابوسطو. المهم هادي شتا وحده فين هي الله اعلم، خاصنا نقلب عليها. وباقي لها واحد التويشيه حتى هي مزوقه، حتى هي فيها داك الشي تاع الزواق، حتى هي كتحط واحد البونجه شوية غليظة زوينة، حتى هي كتحط الوسط كتشديها بالصماطي، حتى هي ما لقيتهاش، خاصني نقلب عليهم. المهم بحال خاصني جوج بياسات فيها بقاو لي جوج بياسات ما لقيتهمش، غادي نقلب عليهم ان شاء الله نصبن حتى هما يردهم ليها. وصافي الكروسه ساليت معاها، يعني ان شاء الله. حقاش ملي كتبغي هكا ملي كيتزاد الوليد، ملي كتبغي تخرجي كتبغي ديريها في الكون ولا في الدار، ولا ملي كتبغي تخرجي كتلصقي الكونه حتى هي في الكروسه. وحتى بالنسبة للكرسي كنهز بنتي، مهم بنتي فاش كانت صغيرة كنهز الكرسي كنلصقو في الكروسه وكنزيد صافي، يعني بلا ما نبقى نهز فيها من الكرسي وهذا نحطو في الكروسه باش يكون البرد وتيكون سخان صافي. يعني كنجيب الكرسي من الدار كنهزها كنحطها في الكرسي من الدار كنخشيها في الطوموبيل، ملي كنبغي نخرج نهبط كنهز الكرسي كندخلها هكا كتجي ساهله. ايوا نتمناو خير ان شاء الله، الله يفك وحيل اي وحده حامل الله يفكها على خير، واللي كتمنى الوليدات الله يفرحها والله يعطيها يا رب ما كتمنى في خاطرها يا رب. وكنوجدو بشوية بشوية هكا، واخا تقولي بغيت ندير هادي بغيت ندير هادي ندير هادي، ولكن باش ديريهم ما كاينش القدرة وما كاينش الجهد نهائيا باش ديريهم. الحمد لله على كل حال. ودابا باديه في سلو، تنقول لها هنا نديرو لا هنا نديرو لا هنا نديرو، ومع ذلك باقا واحدة فين. المهم تقديت، ما كانش عندي ماكله نحسن نطحن فيها حتى هي شريتها. ودابا كنوجد بشوية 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 ونحط حتى نساليها حتى هي ان شاء الله يا رب. ونتمنى نشوفكم شي فيديو جديد، خاطر شحال ما حطيت شي فيديو غير ما تقولوا عليا ومع البنت اش قعدتي غير الكروسه ما غسلتها، ايش دارت ليا بنتي عليهم انا نبغى نركبها خلاص اش دارت ليا. ما كتخلينيش نشقى شي شقيه بخاطري نهائيا شاده ليا في رجليا، يعني الشقيه اللي كنت غندير فيها نص ساعة وانا اصلا متقله مع بنتي خاصني ندير فيها جوج سوايع والصرف. المهم الحمد لله على كل حال، بشوية بشوية حتى نسالي وكل شيء ان شاء الله. وانا نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد يا ربي.